السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في جزء آخر من سلسلة تصحيح الامتحان الوطني موحد بكالوريا المسالك المهنية الدورة العادية 2018 شعبة مسلك المحاسبة الفترة ما بعد الزوال. دونك على العموم الامتحان كيدوز بساعتين، يعني غيكون شوية امتحان خفيف، يعني الامتحان ديال العشية كيكون ناقص شوية على الامتحان ديال الصباح. دونك قبل ما نبداو غادي نذكركم بواحد الفقرة، واللي ما بغاش يسمعها راه كاين الدقيقة اللي غيمشي ليها في الديسكريبسيون تحت. دروس الدعم عن بعد هي دروس مؤطرة من طرف مجموعة من الأساتذة بخصوص مجموعة من المواد. أولا قبل ما ندخلوا في صلب الموضوع، الناس اللي فاتوا شافوا هاد الفقرة هادي فممكن أنهم يكليكيو على الدقيقة اللي كيبدا فيها الدرس ديالنا أو التمرين ديالنا اللي كتكون دائما تحت لا فيديو، وكيمشيو ديريكتومون يبداو الدرس أو التمرين ديالهم بدون ما يشوفوا هاد الفقرة هادي. والناس اللي يلا أول مرة غيشوفوها يتبعوا معنا حتى تسالي، ما تاخدش من وقتك بزاف. دونك دروس الدعم عن بعد يكفي انك تكليكي على هذا اللين هذا، كتمشي الموقع ديالنا اللي هو هذا، غادي تكليكي على دروس الدعم عن بعد ثم كونتاكتينو. غادي يعطيك صفحه اخرى فيها جميع المعلومات اللي انت باغي تعرفها على هذا العرض هذا. شنو هو العرض، شنو هي الفئه المستهدفه من هذا العرض، وشنو هو البرنامج ديالو، وكيفاش الطريقه باش تشترك فيه، وشنو ممكن انك تعمل في حالة اذا ما لقيتيش المادة اللي باغي تشترك فيها. دونك كيفاش كنقوموا بعملية الاشتراك، واننا كنهبطوا نملؤوا هذه الاستمارة هذه. بالنسبة للناس اللي ما كتظهرش ليهم كانوا كيتصفحوا من الهاتف ديالهم، دونك ممكن انه يكليكي على هذا الرابط هذا، غادي يديه الاستمارة ديريكت، دونك يعمرها ويكليكي على اونفوي. اون فوا يكليكي على اونفوي كيتوصل المكلف بالتواصل مع التلاميذ بهاد المعطيات هذه، كيطريطيها وكيوصلهم بالاستاذ اللي مكلف بديك الماده اللي بغا. وهنا ماشي الا ما لقيتيش الماده اللي انت باغي راه ما كايناش، نو، راه ملي كتعمر المجموعه كنحيدوا ديك الماده الى حين تفرغ شي بلاصه، وديك الساعه كنعاودوا نحلوها. ودابا نمشيو نكملوا لا فيديو ديالنا. الوغ بداو التمرين ديالنا. دوسي نيميرو 1 اناليز فينانسيير. دونك عندنا فوزيت اون بيريود دو ستاج كذا كذا كذا، هاد الشركه هادي ميتال اوني، فوالا. دونك عطينا نديرو ليها المسائل ديالها. دونك عندنا اكستري ديال سي بي سي ليكزارسيس 2017. دونك عندنا معلومات. Document numéro 2 عطينا الروبريك du bilan comptable 31/12. donc هذا البيلون ديالنا. des données financières relatives à l'exercice ou les questions ديالنا. اذا نبداو اول حاجه هما السؤال الاول، هما هاد جوج calculer la production de l'exercice و la valeur ajoutée. donc شنو هي la production de l'exercice؟ يعني داكشي اللي نتجتيه في هاد ليكزارسيس هذا كيفاش كنحسبها. دونك حسب القاعده ديالنا برودكسيون ديال ليكزارسيس. دونك برودكسيون دو ليكزارسيس شنو هي لو فون دو بيان اي سيرفيس برودوي. دونك داكشي اللي بعتيه زائد لي سيرفيس اللي درتيه لي برودوي سيرفيس برودوي بلوز او موان لا فارياسيون دو ستوك على حسب. دونك سا ديبون لو سين ديالها plus l'immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même. donc هادو كتجمعهم. دونك كتجمعهم هنا الا كان في الفارياسيون دو ستوك لو سين موان راه اوتوماتيكمون هي كتنقص، حيت زائد ناقص راه هي ناقص. راه هادشي لي نومبر ريلاتيف ديال الرياضيات راه باينين، حتى كتجمعهم حاجه اللي فيها لو سين موان راه كتنقص. اذا غادي نمشيو حنا نشوفو هادشي في السي بي سي ونجمعوه. إذا نجيو السي بي سي ديالنا، فوالا.
دونك عندنا vente de biens et services produits وعندنا variation de stock de produits donc solde débiteur c'est-à-dire عندنا négatif. Voilà, donc immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même ما عندناش. دونك هنا غادي ناخدو عندي غير هاد الجوج. دونك هنا لقينا 3 ياك. دونك هاد الثالثه ما عنديش، عندي غير هاد الجوج غنجي غنحطهم هنا. دونك انت ما غتحطش، انت ما غتصاوبش الطابلو، انت كالكول هادي زائد هادي او هادي ناقص هادي وغتحطها. انا عندي الطابلو غادي نستعملو وصافي ماشي. دونك غادي نحط 1,300,000 اللي عندي هنا، وعندي ناقص 240,000 الفارياسيون دو ستوك حتى هي غادي نجيبها نحطها هنا. انا الطابلو غير كنوريك او كاو تحط لك كيفاش غتعامل معاه. دونك هادي نيجاتيف بسين موا، دونك بسين موا، فاهمين؟ دونك هادشي اللي عندنا وغادي نحسبوه. دونك برودكسيون دو ليكزارسيس شنو قلنا هو انها هي لا سوم، دونك المجموع ديال هادوك 3. بما ان هادي معنديش راه غيجمع ليا دوك الجوج. شحال غتعطيني؟ غتعطيني 1,000,060. دونك لاحظوا انا درت لا سوم وهو نقصها لان هادي سين موا. دونك تنقصات شحال عطاتنا؟ عطاتنا 1,060,000. الا بغيتي انت ديرها بكالكوليترز حتى كيفاش غتحطها لي في الورقه، غادي تاخد 1,300,000 وغادي تنقص منها فارياسيون دو ستوك لان عندك نيجاتيف غتنقصها. دونك 2,440 شحال غتعطينا؟ غتعطينا 1,060,000 هي ديال. دونك لا كيسيون الاولى ها الجواب ديالها انت غتكتبها في الورقه ديالك. غتقول لي 1,300,000 ناقص 240 تساوي. لا دوزيام كيسيون شناهي؟ دونك لا فالور اجوتي. دونك انا علاش هنا غنوريك علاش انا تعمدت نخدم بالطابلو. دونك لا فالور اجوتي شنو هي؟ لا فالور اجوتي ها هي لا فالور اجوتي. شفتيها شنو هي لا فالور اجوتي؟ راه هي لا مارج بروت بلوس برودكسيون دو ليكزارسيس موان كونسوماسيون دو ليكزارسيس. فاهمين؟ حنا لا مارج بروت ما عندناش، ما عطاوش لينا. دونك ما عندي ما ندير به. اذا غناخذ برودكسيون دو ليكزارسيس ونقص منها كونسوماسيون دو ليكزارسيس. واخا سيدي شنا هي هاد الكونسوماسيون دو ليكزارسيس؟ راه هي لاشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور زائد اوتر شارج. هاد الجوج كتجمعهم. غادي نجي نشوف انا السي بي سي واش كاينه فيهم. فوالا دونك اشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور 600,000. كنجي كنحطها في الورقه ديالي. ها هي شنو عندي؟ اوتر شارج اكسترن. اذا غادي نقلب على اوتر شارج اكسترن. ها هي غادي ناخذها حتى هي ونزيدها على هادي في الورقه. دونك الا زدت هاد الجوج هادو دونك تساوي لا سون. دونك الا زدت هاد الجوج اش غتعطيني؟ غتعطيني كونسوماسيون ياك. وشنا هي لا فالور اجوتي؟ لا فالور اجوتي هي قلنا لا مارج بروت زائد البرودكسيون ناقص الكونسوماسيون. انت ما عندكش لا مارج بروت، شنو عندك؟ عندك غير البرودكسيون كتنقص منها الكونسوماسيون حيت ما عطاوكش هما لا مارج بروت. الا عطاوه لك رد البال، الا عطاوه لك غادي تزيدو على البرودكسيون وتنقص منه الكونسوماسيون. دونك في هاد الحاله ما عنديش لا مارج بروت دونك ايكال زيرو، ما عنديش. اذا اش غندير؟ غادي ناخذ البرودكسيون ونقص منها الكونسوماسيون. شحال غتعطيني؟ غتعطيني 135,125. دونك انا جاوبت على السؤال الثاني. انت كيفاش غديرها في الكالكوليتريس ديالك؟ عندك البرودكسيون ديالك حسبتيها في السؤال الاول ياك. اذا غتنقص منها الكونسوماسيون. شنو هي الكونسوماسيون؟ انت الكونسوماسيون غدير ناقص وتحل القوسين ودير 600,000 اللي عندك زائد 3 2 4 8 7 5 وتسد القوس. يعني جمعتي هاد الجوج. هاد الجوج شنو هما؟ قلنا هما الكونسوماسيون. دونك تجمعوا والبرودكسيون غيتنقصوا منها هاد الجوج مجموعين. شحال غتعطيك؟ غتعطيك 135,125. هي دي اللي خرجت لينا هنا. متفقين؟ سالينا لا كيسيون الاولى. ندوزو لا دوزيام. دونك لا دوزيام remplir l'extrait des tableaux de calcul de la capacité de financement annexe numéro 1 page numéro 4. دونك فوالا وهذا غادي نعمروه.
هو انا مصوبو هنا ديجا عندي ريزولتا نت دو ليكزارسيس. منين غنجيب ريزولتا نت دو ليكزارسيس؟ كناخدها من سي بي سي. غنطلع للسي بي سي، فوالا ها السي بي سي ديالي، ها الريزولتا غادي ناخدها. دونك بينيفيس ولا بيرت، انا عندي بينيفيس، كانت بيرت غتكون سي موا. دونك غادي نحط هنا دوتاسيون ديكسبلواتاسيون. دونك غنجي عاوتاني نقلب على دوتاسيون ديكسبلواتاسيون. ها دوتاسيون ديكسبلواتاسيون فيها 242,850، ولكن قالوا لك ان هاد 242,850 فيها 102,000 relatif à l'actif et au passif durable. فوالا، يعني هاد 242,850 راه مقسومه ما بين الدورابل والمومونطاني، يعني مقسومه ما بين لون تيرم والكور تيرم. دونك نتا خدام لا كاباسيتي دو فينونسمون بلاديتيف. اذا شنو كتاخد دورابل. اذا واش غتاخد هادي ولا غتاخد هادي؟ غناخد بيان سور هادي، كناخد غير الدورابل. غناخد هادي ونجي نحطها هنا. فاهمين؟ دوتاسيون فينونسيير، غادي نجي لدوتاسيون فينونسيير. دوتاسيون فينونسيير ها هي. شنو قالنا؟ قالك دون 18,400 درهم غولاتيف على لاكتيف اي او باسيف سيركولون. هادي ديال لاكتيف و باسيف سيركولون. انا كنعرف ان لاكتيف و باسيف سيركولون راه شي حاجه اللي فهمتيني اكور تيرم. يعني شنو غادي دير؟ غادي تاخد كالكولاتريس ديالك وتاخد هاد الطوطال اللي عندك اللي هو 68,400، وغادي تنقص منو هادشي ديال لاكتيف سيركولون اللي هو 18,400. شحال غيعطيك؟ غادي يعطيك 50,000. اذا من الحياتي ديال لاكتيف سيركولون شنو بقالك؟ بقالك الدورابل. اذا شنو هو الدورابل؟ هو 50,000، حيت انا ديما خدام بالدورابل. كنجي هنا غادي نحط 50,000. فوالا، دونك حطيت 50,000. شنو عندي؟ عندي دوتاسيون نون كورونت. غنجي السي بي سي ديالي عاوتاني دوتاسيون نون كورونت ما كايناش. معنديش. عندي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون، دوتاسيون فينونسيير، ما عنديش دوتاسيون نون كورونت. اذا ما عندي والو، غادي نخليها خاويه. غادي نجي لغوبريز ديكسبلوطاسيون. غوبريز ديكسبلوطاسيون، غوبريز ديكسبلوطاسيون ها هي. عندي 264,850. شنو قالك فيها؟ قالك فيها 104. فاهمين؟ قالك 104 درهم غولاتيف à l'actif et au passif durable. هادي ديال لاكتيف والباسيف دورابل. اذا شنو غتاخد؟ غتاخدها هي. كيما انا خدام بالاكتيف والباسيف دورابل، اذا غناخدها هي ونجي نحطها هنا. فاهمين؟ دونك غادي نجيو دابا نمشيو اللي وراها. شنو عندي وراها؟ عندي reprise فينونسيير. غادي نجي نقلب عاوتاني الريبريز فينونسيير. فين هي الريبريز فينونسيير؟ ها هي فيها 42,400 sur provision pour dépréciation des titres de participation des TP. les TP فين كاينين؟ كاينين في الكلاس 2، يعني شي حاجه اللي هي دورابل. اذا غادي ناخدها نجي نحطها. reprise non courante عنديش reprise non courante. فوالا، دونك بقات ليا البرودوي دو سيسيون. اذا غناخدها كيف ما هي ونجي نحطها هنا. وعندي لا فالور نيت حتى هي غادي ناخدها ونجي نحطها هنا. ودابا ساليت الطابلو. شنو بقى لي غير نحسب. دونك كيفاش كنديرو الحساب؟ كتجمع كاع لي شارج وتنقص منهم كاع لي برودوي. كنعرفو شنو هما لي شارج. لي شارج هما لي دوطاسيون. شنو هما لي برودوي؟ ولي برودوي هما لي ريبريز مع البرودوي دو سيسيون، ولا فالور نيت هي راه داخله مع لي شارج. اذا ريزولتا زائد لي شارج ناقص لي برودوي. اذا تساوي ريزولتا زائد دوتاسيون شارج زائد دوتاسيون شارج. هنا دوتاسيون ما عنديش. فين هي الشارج الاخرى اللي بقات عندي؟ بقات لي هادي زائد هادي ناقص لي برودوي ديالي. عندي ريبريز ناقص هاد الريبريز ناقص عاوتاني هاد البرودوي. شحال غتعطيني؟ غتعطيني 220,000. دونك هادي هي لا كاباسيتي دوطو فينونسمون. نمشيو لا كيسيون سويفونت. دونك لا كيسيون سويفونت سي كومبليتي الطابلو دو ريكلاسمون اي رودريسمون. دونك غادي نجي ليه
فوالا هذا خصني نعمرو. ها هو تا هو صوبتو هنا. فوالا دونك اول حاجه خصني نجمع لي طوطو كونطابل. اذا غادي نجي للبيلون ديالي ونشوف لي طوطو كونطابل. ها البيلون ديالي غادي نمشي نشوف لاكتيف ايموبيليزي، عندي 7000، غنزيد عليها 850000، غنجمع هادو 850000 زائد 150000، دونك عندي 1,000,007. واش باقي عندي شي حاجه في لاكتيف ايموبيليزي؟ ما عنديش، دونك هي 1,000,007. غنجي نحطها هنا 1,000,007. دونك هنا شنو عندي؟ غادي نزيد ستوك. دونك هنا غادي نزيد ستوك. شحال عندي ستوك؟ عندي 160,000. غادي نحطو هنا. كريونس عندي 80,000. غادي نحطها هنا. تريزورور اكتيف، عفوا ما شفتش هادي. كريونس عندي هاد 80 زائد 20 اذا 100. دونك 100. والتريزورور اكتيف شحال عندي؟ تريزورور اكتيف عندي 233. دونك غادي نجي نحطها هنا. هنا لي كابيتال بروبر، غادي يجي لي كابيتال بروبر عندي هادي. لاحظوا معايا كان غير لاكتيف ايموبيليزي واقيلا هو اللي غيتحسب. دونك غادي نحطها هنا. ديت لون اي موين تيرم هما لي ديت فينانسمون، دونك هي هادي غنجي نحطها هنا. والديت ا كور تيرم هو ديت باسيف سيركولون زائد تريزوري باسيف. اذا غنجمعهم 200 زائد 50 هي 250، وغادي نجي نكتب هنا 250,000. اي فوالا. دونك عمرت لي طوطو حسبتهم. شنو بقى ليا؟ بقى ليا نشوف لي زانفورماسيون ديالي ونشوف شنو كاين. دونك قبل ما نبدا لي زانفورماسيون، اول حاجه كنشوف لي زاكتيف فيكتيف اللي هما اون نون فالور، لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور كنحيدهم. اذا غنجي هنا ونحط هادي هنا ونحيدها، عندي موان 7000 من هنا، ومن لي كابيتال بروبر موان 7000. زيد نشوف لي زانفورماسيون ديالي شنو قالك. قالك ان فون كوميرسيال. فون كوميرسيال مالو نوفيلمون كريي باغ لونتربريز، يلا صوبنا داير 250,000. دونك غادي نديرو فون كوميرسيال، دونك زائد 250,000 هنا، وغنزيدها حتى هنا. دونك ليكسيد راه كيحيد ديك الزائد، كيخلي الناقص وكيحيد الزائد. شنو عندي؟ دي فييكول دون فالور نيت كونطابل، عندي واحد الفييكول ساوية 80,000 peuvent être revendus à 120. دونك هي ساوية 80,000 ونقدر نبيعها ب 120. إذا إلا بعتها هي ساوية 80 ولا بعتها غادي نربح فيها، عندي واحد بلو فاليو، وداك البلو فاليو شحال ساوي؟ دونك هي أنا غنبيعها ب 120 ياك، وهي ساوية 80، دونك هي 40,000. إذا غادي نجي هنا عندي واحد البلو فاليو، بلو فاليو ديالاش؟ ديال 40,000. دونك عندي بلوس 40,000 هنا، وكذلك عندي هنا بلوس 40,000. نزيد عندي لو ستوك اوتي. دونك هاد ستوك اوتي مالو دو ماتيير اي فورنيتور اي استيمي ا 38,000. إذا ستوك اوتي هو اللي كنحتفظ به. إذا ستوك اوتي غادي نقسمو ستوك موان 38,000، وغادا تزاد في لاكتيف ايموبيليزي 38,000.
شنو بقى ليا؟ ديد فينونسمون، واحد ديد فينونسمون ديال 46000 درهم اي ا رومبورسي دون 4 موا، يعني واحد ديد فينونسمون اللي هو ا لون تيرم غادي تخلص في ا كور تيرم من هنا ل 4 موا. دونك غادي نجي هنا شحال تساوي 46. هاد 46 غادي نجي نحيدها من لون تيرم، دونك غادي نحيدها من لون تيرم ونزيدها في الكور تيرم، ونزيدها في الكور تيرم اي فوالا. دونك هادشي اللي عندي سمحوا لي نقاد هادي اي فوالا. فاهمين شنو بقاو ليا؟ بقاو ليا نحسب لي فالور فينونسيير شنو هما، هو المجموع ديال هادشي كامل. ميجي شي واحد يقول لي لا راه عندك شي حاجه ناقص خصك تنقصها، راه المجموع الا كان شي حاجه فيها اشاره ناقص راه كتنقص، لي نومبر غولاتيف زائد جوج زائد ناقص جوج راه هي صفر. فاهمين؟ يعني جوج راه تنقص من جوج. اذا تساوي، غادي نجي هنا ندير لاصوم، نخدم انا باش نسالي دغيا، انت دير الكالكول ديالك بالكالكوليتريس وقارن معايا. دونك تساوي لاصوم ديال هادو كاملين غادي تعطينا 1,328,000. يكفي انني نجر هادو حتى هنا، غادي يعاود ليا نفس المساله وانه غيجمع كلشي. انت دير الكالكوليتريس ديالك، انا غير هنا ربحا للوقت ديال الفيديو. دونك تساوي، دونك هادي هي 122,000، هادي 100,000، هادي دونك لاحظوا معايا 100,000 تزاد على هادشي ما كاين والو بقات 100,000، 233 تزاد على هادشي بقات 233. هي 160 تزادت عليها ناقص 38 عطاتني 122، يعني اوتوماتيكمون تنقصات. فاهمين؟ هاي 350 تزادت على ناقص 46 اوتوماتيكمون تنقصات. 250 تزادت على 46 هي 296. فاهمين؟ دونك هذا هو الطابلو ديالي ديال غودغيسمون اي غوكلاسمون. نشوفو شنو بقى لينا. بقات لينا كومبليتي لو طابلو دي زانديكاتور فينونسيير. واخا فينا هو؟ دونك ها هو كاين لانكس ديالو هنا. فوالا هذا هو لانكس ديالو، خصنا نعمرو. شنو عطاونا فيه؟ عطاونا ليكزارسيس العام اللي فات شحال كان في الغاسيو دو سولفابيليتي فون درولمون ليكيديتي، وقال لك ليكزارسيس 2017 عطيني الفورمول، ريزولطا عطيني الكومونتير. داكور. دونك شنو هي الفورمول ديال غاسيو دو سولفابيليتي؟ الفورمول هي لاكتيف كامل مقسوم على لي ديت. دونك لاكتيف كامل مقسوم على لي ديت. غادي نجي نديرها هنا لاكتيف ديفيزي سور لي ديت كاملين ديولك. اذا اش كيساوي؟ شنو هو لاكتيف؟ لاكتيف هو هادو بربعة. لاكتيف ايموبيليتي ستوك كريونس تريزور اكتيف. دونك غادي ندير لا صوم ديال هادو بربعة مقسوم على لي ديت. فين هما لي ديت؟ هما هاد الجوج هادو مقسوم على لا صوم ديال لي ديت اللي هما هاد الجوج هادو. شحال غادي يعطيني؟ غادي يعطيني 2.97 بلاتي مقسوم على اي فوالا 2.97. عطاتني 2.97. نقارنو مع العام اللي فات كانت عندي 2.5، دابا 2.97. دونك شناهي الكومونتير اللي ممكن تقول؟ ممكن تقول ان le ratio de solvabilité de l'entreprise a connu une augmentation. فاهمين؟ عنده واحد l'augmentation en 2017 par rapport à 2016. كاين واحد الزيادة، واحد l'augmentation en 2017 par rapport à 2016. Donc en passant de 2,5 à 2,97, il s'agit d'une amélioration de la solvabilité de l'entreprise. Il s'agit d'une amélioration de la solvabilité de l'entreprise. Et voilà, دوزو أخرى عندي فون de roulement liquidité. هاد فون de roulement liquidité شنو هو؟ هما لي كابيتو بروبر زائد لي ديت
ا لون اي موين تيرم، يعني كندوي على كلاس 1 كامله ناقص لاكتيف ايموبيليزي. سيتادير قلنا انه هو لي كابيتو بروبر زائد لي ديت ا لون اي موين تيرم ناقص لاكتيف ايموبيليزي، يعني هاد جوج ناقص هذا بوحدو تساوي دونك لا سوم ديال هادو بجوج كابيتو بروبر ديت ا لون اي موين تيرم ناقص هادي شحال غادا تعطيني؟ غادي تعطيني 159,000. دونك عطاتني 159,000. غادي نجي عاوتاني نقارنها بالعام اللي فات، كانت عندي 199 و 320، دابا 159,000. دونك شنو هي الكومونتير اللي غتقدر تقول؟ غتقدر تقول ان bien que l'entreprise soit en situation d'équilibre financier sur les deux exercices. يعني ان لونتربريز عندها واحد ليكيليبر فينونسي، يعني ما بين العام اللي فات والعام عندها ليكيليبر، يعني شديت ان لي كابيتو بروبر زائد لي ديت ونقص منهم لي زاكتيف ايموبيليزي وبقى الخير، يعني ان الكلاس 1 يعني الفينونسمون بيرمانون ديالي قادر انه يفينونسي ليا لاكتيف ايموبيليزي. دونك هذه هي l'interprétation كتقول ان l'entreprise soit en situation d'équilibre financier sur les deux exercices 2016 et 2017. فاهمين؟ دونك كتقدر تقول انه ممكن انه يفينونسي ليا، ان الفينونسمون بيرمانون قادر انه يفينونسي ليا لاكتيف ايموبيليزي ديالي، وكتخرج من باب واسع. وبهذا تكون ساليتي الدوسي الاول ديالك، ونكونوا حنا سالينا الفيديو ديالنا. إلى الجزء القادم إن شاء الله. أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله.